عاجل ورسميا الخوت. شي مع خوتنا الجزائريين ما غنحسوش بالقنط وديما الجديد. القضية حول ايمان خليف، او لا بغيت نقول ايمن خليف. رسميا قررت منظمة الملاكمة العالمية WBO ايقاف ايمن خليف عن ممارسة الرياضة مدى الحياة، حيتاش لقاو باللي داروا واحد الاختبار ولقاو باللي هرمون الذكورة عنده طالع بزاف، وبسبب هادشي جردوه فورا من جميع الالقاب ديالو. وبالضبط الجائزة البالغة 25 مليون اللي خداها في اولمبياد باريس، حيت لقاو باللي ايمن خليف كان كينافس في قسم السيدات. ايوا مع الاسف اش غنديروا لكم اخوتي.